ممكن مهمة إنقاذ بسيطة تتحول لفوضى ملهاش آخر؟ في شرحنا النهاردة هنحكي قصة أكشن كوميدي عن دوبلير كل اللي كان عايزه ينقذ أخوه بس لقى نفسه فجأة في قلب عالم من العصابات والمؤامرات اللي عمره ما كان يتخيلها. وهو ده السؤال اللي بتبدأ بيه الحكاية كلها. يعني إيه اللي ممكن يحصل لما دوبلير يلاقي نفسه وش الوش مع المافيا؟ وكل ده بسبب كدبة صغيرة من أخوه. تعالوا بينا نشوف. طيب أي حكاية جامدة لازم يكون فيها أبطال مش عاديين، وهنا بقى بنقابل أدهم الدوبلير بتاعنا اللي قلبه ميت، ومعاه شريكه اللي حالته حالة الصراحة فتوح. وهنا بقى الصورة بتوضح كل حاجة. أدهم كل اللي شاغل باله الأكشن وأخوه، وفتوح كل اللي شاغل باله الفلوس، والأهم من ده كله الكاتل بتاعه. يعني تناقض أغرب من كده مفيش، والاتنين دول هم سبب كل الدوشة اللي هنشوفها. طب مين بقى اللي ولع القصة دي كلها؟ هو ده عصفورة، أخو أدهم الصغير، اللي عنده هوس بالسوشيال ميديا ومستعد يعمل أي حاجة في الدنيا عشان يطلع ترند. الهوس ده بقى بيوصل لعصفورة للحظة اللي قلبت كل حاجة، وهو عامل لايف ستريم في تركيا. فجأة بيلاقي نفسه في مشكلة قدام نايت كلاب سمعته يعني مش كويسة خالص، وفجأة اللايف بيقطع. طبعا أدهم كأخ كبير شاف المنظر ده قلبه اتقبض، افتكر إن أخوه خلاص بيروح منه، فقرر إنه لازم يتصرف بنفسه. فالخطة كانت بسيطة جدا، على الأقل على الورق يعني. 1 يسافر تركيا، 2 يلاقي عصفورة، 3 يرجعوا البيت. بسيطة خالص أهي صح؟ لا طبعا مش بسيطة. الواقع كان محضر لهم مفاجآت تانية خالص. ومن أول لحظة رجليهم لمست أرض تركيا بدأت الكوميديا. فتوح اكتشف إنه نسي حاجتين أهم من حياته، شحن الموبايل والكتل. وبعدين يلفوا على التاكسيات، مفيش ولا سواق واحد راضي يوديهم النايت كلاب ده. يعني المهمة بدأت تبوظ حتى من قبل ما تبتدي. طلع بقى إن النايت كلاب ده مش أي مكان والسلام، لا ده بتاع زعيم عصابة تقيل قوي. بس في حاجة غريبة، وهنا بقى نيجي للتركيبة العجيبة بتاعته. يعني تخيل زعيم عصابة وبيغسل أموال، وفي نفس الوقت محاسب سابق ورومانسي جدا وبيحب يزرع ورد. إيه ده؟ التركيبة دي في حد ذاتها بتخليه شخصية مرعبة، لأنك عمرك ما هتبقى عارف هو بيفكر في إيه. والمقولة دي بتلخص كل حاجة وبشكل عبقري. سر جمال الورد بتاعه سماد عضوي معمول من البني آدمين. يعني الرومانسية بتاعته دي مرعبة. طيب دخلنا النايت كلاب، وهناك اللعبة كلها بتتغير. مهمة إنقاذ عصفورة بتتحول لحاجة تانية خالص لما بتظهر في الصورة شخصية جديدة، كارمن، اللي هي كمان محبوسة جوه المكان. بس لحظة، كارمن دي مش الضحية البريئة اللي مستنية حد ينقذها خالص. دي واحدة مقاتلة بتعمل المستحيل عشان تنجو، والأهم عندها خطتها الخاصة بيها. بعد ما بتجبر آدهم يساعدها تهرب، كارمن بترمي القنبلة بتاعتها، معاها فلاشة مسروقة. والفلاشة دي عليها إيه؟ عليها كل أسرار شغل عثمان القذر. وهنا الموضوع ما بقاش مجرد إنقاذ أخ، لأ، ده بقى صراع على كنز معلومات ممكن يهد إمبراطورية بحالها. وبعد خطة هروب مجنونة ونجاحهم في الرجوع لمصر، أدهم كان فاكر إن الكابوس خلص، بس ما كانش يعرف إنه على وشك ياخد أكبر صدمة في عمره كله. أدهم بيرجع البيت، بيفتح الباب يلاقي مين؟ أخوه المخطوف قاعد على الكنبة بيلعب بلاي ستيشن بمنتهى الروقان. طب إزاي قادر يهرب من المافيا دي كلها لوحده؟ والإجابة بتيجي من عصفور نفسه في جملة واحدة دمرت كل حاجة: أنا ما اتخطفتش، أنا بس كنت عايز أبقى ترند. كل اللي عمله أدهم، كل الخطر اللي عرض نفسه ليه كان عشان ترند. في اللحظة اللي أدهم كان خلاص هيستسلم فيها ويبيع القضية، كارمن بتكشف عن قيمة الفلاشة الحقيقية. كام؟ 50 مليون دولار. الرقم ده لوحده كان كفيل يغير كل الحسابات ويقلب دوافع الكل 180 درجة. فخلاص الهدف دلوقتي ما بقاش القاذ، الهدف بقى هو الثروة. وده طبعا دخلهم في حتة تانية خالص، عالم أخطر بكتير من اللي كانوا فيه. واللعبة هنا بتتعقد أكتر وأكتر. بقى عندنا 3 أطراف في الصراع: فريق أدهم اللي كل همهم ياخدوا ال50 مليون دولار، بس المشكلة إن الهاكر بتاعهم سرق منهم الفلاشة نفسها. وعندنا عثمان أنادولي اللي عايز يرجع الفلاشة بتاعته وكارمن، لأن إمبراطوريته كلها على المحك. وفجأة ظهر لاعب تالت على الخط، المعلم سمكة، مهرب مصري ما بيرحمش، عايز يشتري الفلاشة من الهاكر. يعني السباق ولع بمعنى الكلمة. الورطة دي خلتهم يلجأوا لأكتر خطة مجنونة ممكن حد يتخيلها. فتوح هينتحل شخصية زعيم عصابة أسطوري اسمه 703 عشان يضحك على الكل،
وطبعا الخطة دي بتوصلنا لمواجهة فوضوية، كله بيضرب في كله. وبعد كمية خيانات وخدع من كل ناحية، في النهاية أدهم وكارمن بيقدروا يلعبوها صح ويضحكوا على الكل وياخدوا الفلوس. خلاص كده القصة خلصت على خير وكسبوا، صح؟ بس وهم لسه بيحتفلوا بالفلوس وبالحياة الجديدة اللي مستنياهم، بيظهر ضيف محدش عمل حسابه. بيظهر الزعيم الحقيقي 703 الحقيقي، الشخص اللي كان بيحرك كل العرايس دي من ورا الستارة وبيقول لهم جملة واحدة: انتوا بتشتغلوا عندي دلوقتي وده مش طلب. وده بيسيبنا مع سؤال واحد أخير: بعد كل اللي مروا بيه ده وبعد ما هربوا من المافيا والمهربين والخداع، هل هيقدروا يهربوا من أقوى زعيم فيهم كلهم؟